السلام عليكم أصدقائي الحلوين، يا ريت ما تنسوا الاشتراك. موضوع الحلقة اليوم عن الكحة أو السعلة التحسسية. طبعا هي مربوطة بعوامل بتسبب التحسس. هو بسبب إنه رد فعل الجهاز المناعي أكثر من اللازم، لأسباب مثل ما قلنا أحد أسباب التحسس. بصير مشاكل وتضيق بمجرى الهواء أو مجرى التنفس. طبعا أسباب التحسس كثيرة، من ضمنها حبوب اللقاح، مثلا حبوب الطلع خلال الربيع، مثلا ممكن الغبرة، الأتربة، العفن، الفطريات وأبواغها، مثلا وبر الحيوانات، مثلا روائح منظفات، روائح مواد كيميائية وغيرها طبعا، والتدخين. طبعا هي أحيانا هي بتكون موسمية، يعني مربوطة بفصل الربيع أو فصل الخريف. ممكن تستمر أسابيع، أيام، أسابيع أو أشهر، أو حتى زوال سبب التحسس. بتبدأ طبعا من سن 3 سنين فما فوق، بس بتخف الحدة كل ما تقدمنا بالعمر، ولكن لا تختفي حتى انه مثل ما قلنا يختفي السبب المسبب. ممكن كمان مثل ما قلنا نسيت لكم انه ممكن فضلات الحشرات او عدة الفراش كمان ممكن يسبب هذا التحسس. طبعا هو بيصاحبها احيانا عطاس، سيلان انف، مثلا صعوبة بالبلع، ضيق بالتنفس احيانا، مثلا تحسس الانف، عطاس، تحسس العيون، ممكن كمان حكة بالعيون، انتفاخ، تورم بالعيون، حكة بالجلد، مثلا صعوبة، مثلا بصير عندنا ضعف بحاستي الشم والتذوق مؤقت، وغيرها طبعا من الاعراض الثانيه الخفيفه. طبعا زائد كمان البلغم والمخاط. طبيبك بيوصف لك مضادات التحسس، مضادات الهستامين، ومضادات الاحتقان، وممكن يقول لك تستعمل محلول انفي لتنظيف الانف. كمان ممكن يوصف لك احيانا بخاخات الانف. طبعا التشخيص هو عن طريق الفحص السريري وفحوصات التحسس. هلا كيف الوقاية بالمنزل؟ أول شيء لازم نرجع من الخارج نستحم مباشرة حتى نغسل أي أتربة علينا، على جلدنا، على شعرنا. نغسل ملابسنا. إذا كان الجو برا مثلا مليء بالأتربة أو مليء بغبار الطلع، ما ننشر الملابس خارج المنزل. نحاول نسكر الشبابيك ونشغل المكيفات والفلاتر، فلاتر الهواء. دائما نغسل الشبابيك حتى نخفف قد ما بنقدر من هدول مسببات التحسس. نخلي الحيوانات خارج المنزل، هذا شيء ضروري جدا. ودائما نشرب مشروبات دافئة مثل الزعتر البري ونحليه بالعسل، ممكن كمان الزهورات، البابونج، اليانسون، كلهم مفيدين لنا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم.